أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ما شاء الله ما شاء الله. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله اللهم زد وزد. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. ما شاء الله. نعم الوقت. ما شاء الله. احسن الله. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما شاء الله. زاد الله حسن صوتك. اللهم زد وزد. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. ما شاء الله. اللهم زد وزد. أحسنت وأجملت. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله يا شيخ. اللهم زد وزد. ما شاء الله.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. أحسنت وأجملت. زاد الله حسن صوتك. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. تقبل الله منا. زاد الله حسنا. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الله ما شاء الله ما شاء الله. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله ما شاء الله. زاد الله حسن صوتك. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. زاد الله صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الله ما شاء الله ما شاء الله. هكذا. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله. فإذا قضيت الصلاة
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. ما شاء الله، زاد الله حسن صوتك، تقبل الله منك يا شيخ. عيد عن شيخ. واذكروا الله كثيرا